هاي عاشور العاشر، انا الجنرال فارس. نعرفك، قلت لك caporal انا. نقدم لك الامير وسيم المتوحش من مملكة الوحوش. هاي الهدرة. Bonsoir مولاي. واو، bonsoir. اقعد واسي، اقعد. تفضل تفضل. ميرسي. مرحبا بك. Ça va؟ الحمد لله، merci. Pas trop fatigué من الطريق؟ لا لا، شوية شوية، mais ça va. الحمد لله الحمد لله. Bon، هذا وسيم المتوحش، وراه ما جاش؟ قدامك. مولاي عاشور، انا جيت المملكة تاعكم باش نلعب la finale ونربح يد بنتك عبله. يا عمري، ماذا بينا ماذا بينا تربح. اعطي له ياكل، اعطي له. وسيم. نعم. لازم لك تاكل وليدي يا. ميرسي مولاي. وسيم، عمر باش دير les bras، باش ها l'avant-bras، parce que غدوه على بالك عندك combat واعره وسيم. تفضل كول بصحتك ومرحبا بك عندنا. Merci beaucoup. بركي لا تقدر تجيب لي موس وفرشيطه، عبالك مولاي les bactéries دايرين حاله، alors الواحد il évite le maximum. وسيم. هاك ها الفرشيطة وها الموس. يعطيك الصحه، يعطيك الصحه. تسمى ما خصكش كاع واش تجيب لنا متوحش، صرت غير هذا القطوس هذا. اه مولاي، العود اللي تحقره يعميني مولاي. ما تشوفش la carcasse، شوف القلب بالداخل شافيه. بالك مولاي، انا واحد الخطرة في واحد الحرب، واحد السيد يجيب واحد ثلاثة أربعة خمسة بالك سبعة كاع من بنيبن، كليته بالصوت ولا الدموع هاك، الدموع يسيلوا هاك. فكرني فارس، وقتاش وقع هذه الحرب هذا؟ هذه واحد الحرب قبل ما نجي المملكة، كنتم عاد ما تعرفونيش. أمير وسيم، احكي لهم احكي لهم احكي لهم شنو كنت تحكي لي في الطريق، قول لها هذوك les techniques والحروب و les batailles تاعك. مولاي عاشور، واش نحكي واش نخلي يا خا، انا كي نرفد السيف c'est la catastrophe، اللي نحكمو نذبحو، يخافوني كاع وما فهمتش علاه. انا على بالي، parce que انت متوحش مش خروف معروف. صح مولاي، والله لا خروفه. مولاي عاشور، انا نضمن لك ستاد غدوه.